كابتكال جوار سناي هيوت برهان وانجلاو بيتا كريستيان بحاجة زرخبو 9 قرشي كلتا على حن بمجزاء أب كفلكة مع الدحقيت أبا دبر جنة وديبان زجمر أم الربح كفتن مفرايت أبان وتيت أبان حزي وننتي 10 عن كفتي كم زخنا أبالات إتام حبري قلتام أب هيوت برهان وانجلاو بيتا كريستيان قلعت دخاتم قلعتي نأتينا وتصقمات خون مالتي حزناتي دختام قلعايو أبو زلوا من تتقموا زاتوا لو حجزنا أتينا هاو نتحجزنا نهلنا أكل تشحن شدش سن والدبا خطو الدبا لا يلومنا 14 نستو ديومنا 14 نستو مسوس دونا 9 قرش بجيتهم لنا أب دعونا أرجاوي جزات خارينا إنا جمرنا يوزنا جرز ما دسيو مس جمرنا يو كنت خفتينا جزينا كنت خفت جزينا 14 نستينا كفت لا 10 ساعة أنت كفت نوانا 10 سلسلة واقع نوانا فرسنا نينا زينا نينا هذا سبب تايسو من نينا بيتا جزاء خنا إذا قال سبب لدحنا عماويل اللونا توديبن بمسرحن زقات مون زنبرو محلخاتاتن محلافن وتيتاو سرحن مسرحن كم زحجزن زقلتا ازن دقانستو معلتاوي لعل 9 لتر صبا كم زرخبان ناي بعلن مشطي صبان وتيت صبان بمخفات ناب عداغا كم زقربا يزاربان هذا معلتي ناي نغو ناب 50 قط يخونيو هو ناي دحر ساعات كا 4 انجلن لتر يخوني قلالس 9 انجلن لتر نبطحينا اما معلتي مالتي زخلك خلخو جن نقوم ناي جزا كنترات نيونا هتاون تتقمو دحر ساعتون بروجكت زهاونا 10 جلنستي كا بروجكت قرشن وسدلو هصانات اديتات مشت نصحلانينا توديوكاس طقم حمل لون بي غدات لوي طقم لوي لعبه طقم تايو تنكرو مسرحيو اذا كلن كفتي الله انا እንዳጽባውን አውጪና بقرنا ينخيدن قارن هنا حزون خالق نقبر تسفاني هنا مالتيو أبزي سرح بموفارن كابت تطباينت عرسن كوتا كم زخالن كم مفري كفتن تطبان بتوسخي أمر ربح أباقي عنا سرحا كم زركبان قالوت حسابات كم زلوون نزاربان هزي أو ربحانا نايسو إدنا رئيز نبرنا بناي بعلنا أو دامتي خون قلي خون ورحو حنا هابتنا تمسجين نعنا زريك ندي سبلو نحنا قن حجي رأيتي خوننا كفت المساحة لنا دور هتات لمئة لنا حلبة هزي مالتيو هزي لخلت تشعي شمانتيس دور لنا أتي لساعتي هزي دور هتات الله لا 150 لا خلت 100 دور هزي نأتي لنا قرش حسكاية ترجمي ولي تسرح خالقين تغير خدهر صباح غاز أزرخبناين بجدان بزر محبر زقرب صبان وتيت صبان بصريتون واغون زحشا مخاوني قلتام صباح صباحي يعني عمتك اللي كبر خاليه ግን ኣነ ለውጢ ቆንጆ እዩ እዚኣተን ብማሕበር ኮይነ ንሰርሖ ፀባ ብጣዕሚ ቆንጆ እዩ ማለት ኣምዝና ካሊእ ልበል ማይ ልሕወሰ ምናምን ኣይኮነ ኣብ ገዛ ወሲድካ ተደለኻ ፍሊሕካ ተደለኻ ክትርግኦ ተደሊኻ ቆንጆ ፀባ እዩ ብተዋጋም ተኾነ በቃ ማለት ተመጣጣኒ እዩ ተወካል ትካል ገባር ሰናይ ህይወት ብርሃን ወንጌላዊ ቤተ ክርስቲያን አይተ ስብሐት በርሀ ህይወት ብርሃን ነዚ ዝተርኣየ ውፅኢት መሰረት ብምግባር ንቐጻሊ ብርክት ዝበለ ደቂ ኣንስትዮ ወዲቡ ናብ ስራሕ ንምእታው እናሰርሐ ከም ዝርከብ ይሕብሩ እዚን ጽቡቕ ስለ ዝተንቀሳቐሳ ከባቢ 14 ጉጅለታት ከምዚን ዝበላ ጉጅልና 220 ኣባላት ዘለውን 2.6 ሚልዮን ንንሕድሕድ ኣባል 10,000 ዝበጽሕ ሂብና ኣለና ካብኡ ዚአን ኣብ ደቀቕቲ ንግድታት ኣብ ናይ ዕዳጋ ዘሎ ኣናእሽተን ሸቐጣሸቐጣት ኣዋፊርና የን ኣለና ማለት እዩ